السلام عليكم الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا غادي يبان لكم عيانه. عرفتي شنو؟ 3 ايام ما نعست ما شفتو مع لينا. لينا مرضت لي واحد المرضى اللي صعيب بزاف والله، ما تبغيها العدوك ما تبغيها. مسكينه ناعسه مرتاحة. شنو البنات، مرات واحد المرضى اللي صعيبة بزاف. بنتي كانت عادية، كانت مزيانه، كانت على خير وبخير، يعني ما فيها حتى شي حاجة حتى مرضات. ولكن قبل ما تمرض شي 4 ايام قبل وهي كتعرن وكتبكي وما كتبغيش تنعس، يعني ما فيها سخانه لا والو. صافي واحد شوية طلع لها السخانه، كتوصل لها حتى ل 41، المهم نقولوا 41، 40.9، يعني راه 41. عرفتوا ما كتبغي ترضع، ما كتبغي تنعس، عرفتي ما نعساتش بشي صفة نهائية. شوفوا عينيا انا دخلوا ما بقيتش ناعسه انا كاع، ما نعستش انايا. كنشوف كنعبر لها السخانه كل شوية، كنعبر لها كل مقابلها بالقويلبات. عرفتي بنت ما كتهبطش لها كاع السخانه، كندير لها القويلبات والو. دابا انا بغيت نعرف شنو هو السبب، ما عليناش، انا غادي نعاود لكم من الاول حتى الاخر وخليو لي كومونتيرات الله يجزيكم بخير. دابا هي غادي غتقفل 6 شهور نهار 24 في هذا الشهر هذا، يعني بقات 22 في الشهر. شحال بقات؟ شي 3 ايام، ما عليناش. قالوا لي الناس السنان، ولكن الطبيب اللي ديتها عنده قال لي ماشي السنان، قال لي السنان ما الحرارة ما كتطلعش حتى 40 41، ما يمكنش. قال لي السنان حدهم 38 في الحرارة. والبنت كندير لها القويلبات والو، الحرارة ما كتطلعش. عرفتي كندير الشرويطه، كنديرها لها على راسها، كنديرها لها على الرقبة ديالها، كنديرها لها بين الفخار، عريتها خليتها بالصوفه هاد الخويطات les couches حيدتو ليها، قلت ماشي مشكل، فرشت لها واحد الكاشه قلت ماشي مشكل دير اللي دارت، المهم هي تبرا وتصح. والو كل شوية كنعبر لها والو، وهي ما كتسكتش كاع وكدور وكتعرنن، وبعض المرات كتغوت واحد الغوات عرفتي في الشكل حتى كتخلعني، كنقول مالها بحال شي واحد كيقرصها. صافي مع والبارح مع 5 ديال الصباح البنت طلعت لها الحرارة بزاف، عبرت لها لقيت 40.9. صافي انايا تشوكيت، قالت لي فاطمة زهره نديوها، قلت بلاتي تنشوف تقدر تهبط لها السخانه، كنا غنديوها مع داك جوايه 1 الليل، قلت لها غير نعسي تنشوف شنو كاين. مع 5 ديال الصباح طلعت لها الحرارة، بديت كنعيط فاطمة الزهراء عتقيني، فاطمة الزهراء بنتي كتموت، بنتي شنو وقع لها؟ الحموريه عرفتي عينيها عرفتي حمرين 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 بحال اللي فيهم الدم، حمرين ما كتقدرش تسد عينيها. البنت كدير واحد التصرفات في الشكل عرفتي، وهادو كتبقى تجمعهم بحال هكا وكتعرن وكتبكي. درت لها القويبات، الجسم ديالها مابقاش كيتحمل القويبات، كنديرهم لها كتهبط ديك الساعة كيهبطوا هكاك دايبين. صافي ولات كدير la diarrhée بواحد الدرجة اللي كبيرة، la diarrhée حاشاكم سمحوا لي خضراء وبزاف بحال الماء وبزاف، عرفتي خرج داكشي من les couches وعمرت ليا الناموسيه كاملة. ماشي مشكل صح. صافي نط شنو درت البنات، انا جلالبي كنت صبنتهم كاملين، كلشي صبنتو انايا دايرهم في الشبكة، فاش غد لي غنمشي نطلع نشرب حيت صبنت بالليل ما لقيتش ما نلبس. لبست بعدا واحد ال manteau اللي داك ال manteau اللي شفتني خيطت معاكم طلعته، صافي تحيدات السلسلة صافي هبطات. بقيت كنقول فاطمة زهره ويلي ما عندي زهر، ويلي ما عندي زهر، بنتي كتموت. هزيت جلابه فازكه درتها عليا وطلعت لبستها ومشيت. سمحوا لي انا تشوكيت كنعرفكم نشوف لبستها، قلت لي فاطمة زهره نمشي معاك، قلت لها لا يبقاي مع فرح راه ناعسه، راه شتني غتلصق فيا. مشات معايا مسكينه جارتنا الله يكثر خيرها في دوا، مشيت عندها كنجري، مشات معايا، مشينا مع 5 ديال الصباح مشينا للسويسي. قالت لي اختي فاطمة الزهراء عيطت لي قالت لي عندك تجي، قالت لي بقاي صعبة انا غير غندوز وغادي نجي، صافي بنتي دغيا غتهبط لها الحرارة. قالت لي الشفاره دازو، قالت لي غير مشيتي دازو الشفاره بالجناوه وكيقولوا هي ضربوا، الا شديتي غير ضربوا، فهمتي ما شنو هكا. عاودت ليا والحمد لله ربي حفظنا. مشيت كنطير شديت الطاكسي مشينا للسويسي. صافي دخلت بحال هكا، بدا كيقول لي شنو عندها، بدا كيقلب شوية وكيكتب داكشي بشوية شنو خسر عليا. قال لي سيري ديري لها تحليله ديال البوله، وتحليله ديال البوله اول حاجة كتخرج على يومين عاد كتخرج. قلت لي بنتي انا طالعه عليها السخانه 41، كيفاش سيري ديري لها التحليله؟ فين عندي ندير التحليله؟ قلت لك المرة جيتي راه شديتوني ونعست بها وما كانش طالعه على اصلا هاد الحرارة بحال هكا. قال لي لا سيري انا قلت لك شنو كاين، سيري ديري لها التحليله. صافي انا طلع ما ضربتش الطم قلت نوض نمشي نجري بنتي. صافي شديت الطاكسي مشيت نيشان عند الطبيب، ولكن محل مع داك 9 ديال الصباح مشيت، حيت بقيت كنساين بزاف في السويسي، راه ماشي جاو دخلوني، بقيت كنساين بزاف. صافي شديت الطاكسي مشيت عند الطبيب سميتو شاكيب هنايا، تبارك الله الصراحة ما شاء الله عليه. دخلوني انا الاولى تبارك الله ما شاء الله، قلب ليا بنتي، قلب لها الحلق، قلب لها الودنين، دار لها التلفازه. دار لها التلفازه على كرشها، قلبها مزيان، فلاها فليان. قال لي بنتك عندها الحلق طايب ومنفوخ، طايب ومنفوخ. قلب لها كرشها وداكشي. قلت لها شنو، شرحت لي شنو يعني شنو بنتي التصرفات اللي كدير وشنو عانات مسكينه في هاد اليومين. صافي خرج لي الدواء، قال لي بنتك عندها ميكروب، قال لي عندها ميكروب حتى في الذات، يعني واخا درت لها التحليل هو راه غادي يعرف، راه الطبيب تبارك الله ما شاء الله وتبارك الله عليه، ما كذبش عليكم، عطاني الدواء الحمد لله. صافي قال لي الدواء غادي نعطيه لك، وقال لي الا ما هبطاتش لها السخانه، قال لي ما هبطاتش لها السخانه، قال لي ضروري، قال لي ضروري تجي لعندي، ضروري تجي لعندي. صافي جيت للدار عطيتها الدواء الحمد لله، دازت ساعتين هبطت عليها السخانه، هبطت لها 37.2 الحمد لله والشكر لله، يعني هبطت لها السخانه حمدت الله وشكرته. تبعت لها الدواء البارح، راه عطاني المدة ديال 6 ايام الحمد لله. درت لها البارح الدواء الحمد لله، دابا راه بخير، مبقاتش عندها الحموريه في عينيها، يعني هبطت عليها السخانه، نعسات ليا مزيان مسكينه البارح. راه البارح هادشي كنعاود لكم عليه بالليل، يعني البارح في الصباح باش طرا هادشي هذا، البارح مع الصباح مع 5 ومع ديك الجوايه 2 بحال هكا. بنتي الحمد لله ولات بخير الحمد لله، على خير وبخير. دابا هي ناعسه مرتاحة. عرفتوا شنو البنات، ما كانت لا كتنعس ولا ترضع ولا تاكل ولا والو. بنتي انا ضعفت، بنتي ضعفت مسكينه، ما عرفتش انايا شنو جا. تتقول لي شنو هو السبب، انا قلت لها يمكن السكاته، ولكن انا ضروري كنغسل الرضاعة والسكاته بجافيل والتيل، وكنعقمهم مزيان وكنديرهم في الماء طايب كيغلاو مزيان، يعني انا مقابلاهم مزيان الحمد لله الشكر لله. ما عرفتش انا منين جا هادشي ديال الحلق، ما عرفتش، يقدر البرد ولا ما نعرف. اختي فاطمة الزهراء ملي مرضات بدات كتشد، يقدر عاداتها بالرواح ولا ما نعرف. ايوا هادشي ما كاين البنات، الله يجزيكم بخير. خليو لي كومونتيرات، طلبوا لي الشفاء ربي يخلي. انا كنطلب من الله عز وجل ربي يخلي لي غير بناتي، هادشي اللي كنطلب، ويعطيني ربي الصحة والقوه باش نقدر ببناتي وما يحتاجوا حتى شي خير. واخا نعرف ما عرفت شنو ندير على بنياتي، والله راه هما حياتي وهما كلشي. المهم دابا انا غادي نصايب الطاجين بشوية ديال الطاجين بشوية ديال البطاطا وهذا، وغندير الكفتة. غنوريكم ها هي الكفيته البنات. غادي ندير البصله وصافي نديرها مشرمله ونشرمل البطاطا وغنحطها ونحط عليها الكفتة. هادشي اللي غادي نتغداو. المهم الغزالة ديالي هي فاقت الحبيبة ديالي، الحمد لله ملي ولات بخير، وزيدوا دعوا معاها الله يجزيكم بخير. هذه ولات كتمرض ليا بزاف ما عرفتش علاش، ما عرفتش واش الجو ولا اصلا عندي هاد البلاصة سخونة اللي ساكنة فيها انايا، ما عرفتش مناش. المهم البنات تهلاو في راسكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. وسمحوا لي الا كنت كنرتبك ولا كنهضر ماشي هي هذيك، راه الله يحسن العوان. داكشي داز عليا 3 ايام، 3 ايام البنات، ماشي حتى 3 ايام، حتى قبل ما تمرض راه ما كنتش كتنعس، يعني عاد كان باديها المرض مسكينه. المهم البنات شوفوا عينيا، عرفتوا راه حالتي انا راه ما نعس، كنبقى كنعس كنشوفها الحمد لله. على بديت بنتي ماشي مبقى انا فايقه حياتي كاملة. المهم البنات تهلاو في راسكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، وكنحماق عليكم. السلام عليكم، هاي فاقت.